فكيف بالنسبة للآخرين الذين لا يستحون؟ أولا ليسوا بمقام الصدوق ولا حازوا على النصاب الكامل للإفتاء. يعني واحد مثل خامنئي مثلا مو مرجع، السياسة جعلته مرجعا، ضحكوا عليكم جعلوه مرجعا. هكذا السياسة الإيرانية صار اكو فراغ بعد موت الخميني، صار اكو فراغ، ولم يجدوا يعني بديلا إلا أن يرفعوا شخص فجأة من مقام حجة الإسلام إلى آية الله. هو البارحة قبل وفاة الخميني بلحظة كان يقال له حجة الإسلام، يعني هذا أقصى درجة عنده. فجأة جعلوه ماذا؟ مجتهدا. وبعدين هم سنة 94 بعد وفاة الشيخ الآراكي قالوا نخليها مرجع هالشكل، وما عنده رسالة عملية المسكين، راحوا سووا له جزئين كتابين هالشكل، سؤال وجواب سين وجيم ماكو هالشكل، على أساس استفتاءات موجهة لمكتبه الشريف، وخلوه طبعوه هالشكل. واللي من بين هاي الاستفتاءات ما يعني واحد يخجل يذكره، يعني أشياء عجيبة وغريبة. يجوز للمرأة أن تتلقح بمني ونطفة الرجل الأجنبي مثلا، اللي هو مو زوجها ولا عاقد عليها ولا شيء. المهم هسه رجل إذن سياسي جعل مرجعا هالشكل. هسه تعال شوف ناس ايش قد اكو غنم، ايش قد اكو الى الان، هل قد يتبعونه ومرجعنا ويلطمون عليه وما ادري شنو. هذا اللي قبل فتره ما ادري من راواني منكم، هذا اكو واحد ما ادري رادود او كذا او ما اتذكر معمم منه، انت راويتني، اللي يلطم على خامنئي ما ادري شنو ان اي فشي هالشكل، يعني لطميه كامله وهالشكل، لطم وخامنئي وكذا وما ادري يعني سبحان الله حقيقه.